باغي ينعس، داكشي علاش غندخلو لبلاصتو. عرفتو هاد النوع الخوص ديال الفيشر كيعجبو الحال فاش كيعيش مع الانسان، ماشي في الطبيعة، ماشي بحال الطيور الاخرين. يعني هاد النوع الخوص راه في شكال، النوع ما كيخافش. دابا هذا الخوت غير une fois يبقى يطير غادي نخرجو على برا، ما غاديش يمشي بحالو، يعني ما غاديش يطير ويمشي نهائيا، صافي كيبقى عاقل عليك. كيف ما شفتو يعني باغي ينعس، داكشي علاش غادي نحطو في بلاصتو. خوت يلا سير ليه تنعس، نعاس على راحتك. لفتوش هاد الوقيته الدراري عنده العقل، ويعني سبحان الله العظيم خوتو كيعقلوا المسائل. دابا une fois كتوصل 12 صافي ما كنهضرش معاه، يعني كنخليه حتى للصباح، حتى 8 الصباح. داكشي علاش دابا ولف صافي، دابا عطيتو الماكلة والمسائل، مدوخ بالنعاس، باغي غير ينعس. احسن قفص الخوت 0 درهم.